سعدوني يهمك تكون مثل اعلى. بس انا مو بهذا الاسم وبهاي القامة الكبيرة، والعالم عبالها انا مفول. انت اسم وقامه كبيرة اليوم؟ انا اسم مهم ونجم. نجم. إيه؟ صرت مغرور شوية؟ لا اسم انا ونجم يعني. هاي الواقع. مو مغرور، انا استاهل النجومية. صحيح، تعبت لانه. زين سعدون، يهمك تكون مثل اعلى، هسه قلت عندك جمهور اطفال هواية، عندك شباب، يهمك تكون مثل اعلى لهم يقتدون بيك؟ امنيتي اخدمهم، امنيتي اشوف لي برنامج مقدم صباحي اضحكهم للاطفال. اي والله. هم راح نحكي بهالموضوع، بس قصدي انت قبل فترة نشرت live واكو شرب على الميز واكو كحول يعني. هذا الموضوع انت اذيتني وراه، قد دزوا بس للامانة يعني. نشر هذا الفيديو؟ للامانة يعني. للامانة تعرف اليوم الفنان يطلع له جلسات قاعدة، اكو عالم جلك الله تشرب. هاي حرية، بس احنا قصدنا لا بصورة عامة يعني. النشر البث يعني، بين نشر البث تحياتنا الفنان عمر هادي يعني قاعد يغني، ونشر البث وانسحب. من نشره؟ انت تتصور؟ ما ادري بيه اصلا انا رسمي يعني. بس انسحب من البث. انسحب. فشفته بالتيك توك، واليوم الاسم المهم كله دور عليه زلة، دور عليه مطاب. فللامانه للامانة يعني من هذا برنامجك الجميل للامانة، وهذا المي وهذا جلستنا هاي اللي ما تنعاد يعني، ابد ما اوصل الشرب، انا ابد ما اشرب يعني. شنو كان قدامك حليب؟ لا الوادم تشرب. ها مو لك. اي لا مو قلت لك انا فنان يعني، اطلع هاي الجلسات وعالم. اي طبعا. okay يعني وضحت انه مو انت اللي ناشره. اي.